نقول الله يرحمك برحمة الله الواسعة في هذا العيد المبارك. شوف سي محمد، كانت كفاءة وكان زعيم تاع صحافة وراجل بيتم معنى الكلمة، يعني ما في السلوك ما في الأخلاق، وكانت عنده ميزة شابة بزاف. كان يكذب هذوك. كنا حنا ذاك الوقت، حنا كانت عندنا 10 سنين ولا 11 عام في المهنة، كنا حنا شبان، كان يعلمنا. la Coupe du monde la presse في دبي دار 300 ولا 400 كيلومتر باش جا شافنا، وكان فرحان، كان فرحان كي شاف les anciens وشاف الخضر والتلمساني كانوا معنا في الفريق. يعني اش غادي نقول لك، خلاص القول انا نقول لك بلي نحمد الله ونشكروه اللي خلانا نعرفوا رجال كيما هادو، والله يرحمه برحمة الله الواسعة.